العربية إذا طبخت طبخة ونجحت معاها، وخصوصا إذا محشي، يا يوب بتهلكك هلاك. أول شي بتدوق المحشي، هي بتتأكد إنه ناجح. بتجيب لك أول شي كوساية لإلك، بتقول لك دوق، بتدوق الكوساية طيبة يا روحي ما شاء الله. يلا يلا حطينا الغداء. أكيد أخذ الوصفة من اليوتيوب أو أخذتيها من أمك. لا فشر يوتيوب، من أمي أخذتها أنا، بس عدلت عليها كمان أنا. أطيب من محشي أمي. يلا حطينا نتغدى. بتحط على أساس بدك تاكل تبلش أكل، بتقول لك لا لازم أصور، بتصور 550 صورة. الخبر بصل لألمانيا وسويسرا إنه الطبخة ناجحة. بتجي أنت لتدوق المحشي بكون برد هون، بتاخذ أول محشي بتطلع فيك دغري نظرة حب. طيبة ولا مو طيبة؟ اي والله طيبة يا روحي، والله ناجحة. انه على اساس الموضوع خلص؟ لا ما خلص. كل كوساية بتسألك، كل لقمة بتسألك ناجحة ولا مو ناجحة. لسه ما لحق ينزل المعدة، لسه الكولون عندي ما انتفخ. يا طولي بالك، ايش بك؟ والله العظيم ايش قلبتي بوراك؟ حاشية خروف؟ هو كوسة محشي. نعمة كريم، بس يعني طولي بالك علينا، خدي الراتب كله، خديه اشتري. المرأة العربية إذا.